عليكم بنات، نتمنى انكم تكونوا بالف خير وبصحه ان شاء الله. لا فيديو ديال اليوم غنبداها معكم من برا. حنا اليوم ان شاء الله خرجنا مشينا نتقهواو. ايوا غنبدا معكم لا فيديو من برا كيف ما كتشوفوا معايا هنايا حنايا جالسين في القهوه هنايا. المهم بدلوا الجو ونخرجوا من الدار شويه. صراحه كان عندنا اليوم البرد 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 البرد، مع انه ما كاين لا شتا لا والو في اكادير، واني هذا النهار هذا كان البرد نيت. ايوا خرجنا، ايوا تحرك فينا الجوع، قلنا والو نمشيو ناكلوا بعدا شي حاجه خفيفه على بال ما نوصلوا للدار ان شاء الله. ايوا خدينا هنا عصير، دينا معنا الوليدات. ايوا ضروري تاخذ لهم داكشي اللي كيعجبهم، بغاو لي كريب خدينا لهم لي كريب. هو الصراحه لي كريب ديال الزنقه ماشي بحال ديال الدار، انتي كتجري وهو كيجر بحال لاستيك. انتي تجري وهو يجر، تجري وهو يجر، ماشي بحال اللي كتصايبوا في الدار. كيكونوا رطبين، لان هادو الصراحه ما كيكونش فيهم المقادير، ما كيكونش فيهم الزبده، ما كيكونش فيهم بزاف د الحوايج. ومهم كلينا وحنا دابا راجعين للدار ان شاء الله. نشارك معكم واحد الروتين خفيف ظريف، وواحد المشتريات اللي كنت صراحه صورتهم وما حطيتهمش، مشتريات بساطين بزاف غنشاركهم معكم. وهنا غنبدا ان شاء الله. هادو هما المشتريات، غادي ندير معكم رخص بزاف. بغيت نشاركهم معكم. هذه غير ديال البيض، ماشي شي حاجه مهمه. المهم خديتها على حساب البيض لانني كنديرو غير في الشبكه، وانا نقول ناخذ هذه نجربها. كنشوفها بزاف كيبينوها بعض الاخوات في القنوات ديالهم، قلت نجربها. ايوا الكيسان لابد من ناخذوهم. انا فين ما خرجت خصني نجيب كاس، لان دائما كنجيبو كيتهرسوا هما قراعي الماء. وخديت هادو البنات عجبوني بزاف، بغيت نوريهم لكم. هادو غير هما بواطات، تقدري هكا تستعمليهم شحال من حاجه، ولا تقدري هكا ديري فيهم لي بونبون تعطيهم كادو. انا خديتهم صراحه باش ندير فيهم هكا لي بيجو ديالي، خاتم، اي حاجه كتعلق لي بيجو نحطها فيهم. خديت وحده كبيره وحده صغيره بواحد الثمن زوين، 25 درهم. لقيتهم ناقصين ليهم، خديتهم في واحد المحل كناخذ منه ديما، لقيتهم ناقصين ليهم وانا ناخذهم. وخديت هنايا واحد لا فاليز البنات. فاليز واش من فاليز بسيطين، علاش كلت هكا فاليز زوين عجبني. واخا عندي بزطام الله يهديني. ولا الله يهدينا حنا كاملين العيالات ضروري نشري. وهاد القريعات هادو التي غنشارك معكم، هاد اللويزات هادو على شكل لوزه، هادو ديال هكا رمكانات ديال الزبده ديال الزيت العسل. هما كيف ما كتشوفوا على شكل لوزه، وبواحد الثمن زوين بزاف، 3 دراهم بياسه. خديت فيهم 6 كيف ما كتشوفوا معايا، خديت 6 3 دراهم بياسه، زعما واحد الثمن زوين. وهاد القريعات البنات راه خديتهم بواحد الثمن ما نقولش لكم ماشي غير رخيص، اكثر من رخيص. خدتهم ب 15 درهم، جوج ب 30 درهم. الصراحه كنمشي لي سوبر لي كغون سيرفاس كتلقاهم تقريبا ب 45 درهم للفوق، كيف ما كتشوفوا فيهم هذيك الجليده. وهذا الفوقاني راه بديع البنات، ماشي بلاستيك وماشي زعما حديد، بديع. هذا الفوقاني عجبوني، خديتهم من عند هذوك الناس اللي كيجيبوا داكشي ديال برا. 15 درهم القريعه، صراحه زوينين. كيف ما قلت لكم راه في لي غروند سيرفاس راه كتلقاوهم ب 65 درهم، العيانه كتلقاوها ب 45 درهم. المهم وجيبها وجابها الله. خديت جوج ب 30 درهم. ايوا القراعه د الماء ما كاين غير شري قراعه الماء، شري. والله العظيم زعما البلاستيك داير فينا خير، وانما كنفضل ناخذ الزاج. واني الصراحه ما خديتهمش حتى هما غاليين. خديت 4 حتى هما خديتهم 3 دراهم بياسه. وهاد القريعات هادو البنات كيهزوا ايطرو اللي كيهزوا. بالنسبه اللي غيسولوني منين خديت هادشي، انا صراحه خديته من حي السلام، من حدا حمام السلام. الناس اللي كيمشيو لحي السلام ولا كاين في حي السلام راه خديتهم من حدا حمام السلام. واحد السيد كيحط تما دائما، هادي غندير فيها لا شابلور. وخديت هنايا الشريحه البنات، الصراحه كناخذها كل عام في شهر 10، كنمشي كنقلب عليها كنجيبها. الشريحه البلديه غندير لكم بها اليوم واحد الوصفه، الصراحه ضروري ما كنديرها. تقريبا هذه مده 3 سنين وانا كنديرها كل شهر 10 كنمشي نجيبها. هنا غنشارك معكم العشيوه ديالي. الصراحه ديجا شاركت معكم الطريقه باش كنطيب اللحم. مهم
نشاركها معكم عاود. هنا شويه القرفه، شويه المروزيه، شويه البزار، شويه الملح وشويه السكنجبير والخرقوم عود. وهنايا عندي البرقوق غادي نغسلو. هذه الطريقه ديالنا المغربيه باش كنغسلوا البرقوق. المهم غندير فيه شويه الماء كيف ما غتشوفوا معايا دابا. هنايا هذا اللحم غسلته، هذا اللحم البنات ديال البقري. غندير معاه واحد الكويز ديال الماء مع هاد العطريه باش نشرمل فيها اللحم ديالي. كويس مع مرش ديال الماء. صافي غنخلط هاد العطريه كامله وغنشرمل فيها دوك اللحيمات ونردها طيب دغيا دغيا. عشا ساهل صراحه. هاد اللحم بالبرقوق انا كيجيني ساهل دغيا دغيا، كديريه دغيا كيوجد. ما كتبقاش ضاربه فيه تماره. صراحه منظر كنبغى على الفاخر، وانما وصلنا شويه معطلين غيدركنا الوقت. الوليدات خصهم ينعسوا بكري، فانا غنديرو غير في الكوكوت. هو كيجي زوين، ما طياب الفاخر كيبقى صراحه شي حاجه زوينه. صافي هنا شرملته. هنا غندير واحد نص معلقه صغيره ديال القرفه، وغندير واحد 3 كويار صغار ديال السنيده. خاص صراحه حنا عارفين هاد السكر راه كارثه عظمى، وانما ضروري كنعسلو به هكا السفرجل ولا البرقوق ولا المشماش، ضروري كنستخدموه. صافي هنا غنرد العشاء ديالي. هنا رديت البرقوق كيتسلق، وهنا درت شويه زيت الروميه وغادي نزيد شويه من الزيت البلديه. صافي وغادي نديرو يتشحر دغيا دغيا. هادو اللي قال لي سهل وسريع جدا هو هذا العشاء ديال اليوم، سهل وسريع. صافي غندير عليه داك العطريه اللي بقات مع شويه البصله. صافي وغنشحر ونمرق عليه ونسدو ونمشي نكمل معكم ان شاء الله الوصفه اللي غنديرو اليوم. وهنا البنات هذه الشريحه راني غسلتها قبل ما نخرج، غسلتها كما كتشوفوا معايا تنقات. المهم نغسلها مزيان من الغبره من اي حاجه تكون فيها. راكم عارفين هاد الشريحه البلديه كتنشف هي ديريكت من الشمس، فضروري تكون هازه الغبره وداكشي. هنا عندي تقريبا كيلو، خديت كيلو ب20 درهم البنات. هنا غنحيد ليها ديك النباته اللي كتكون فيها، داك الرويسي كيكون الفوق، باش هكا ملي نبغيو ناكلوها ما يكونش ديرونجينا. نحيدو. المهم كيلو كما قلت لكم انا هنا واخده كيلو. صراحه لقيت ما بقاتش، لقيتها سالات ليه، غير كديزها بالصدفه وبانت ليا وقلت غير ناخذها لانها ضروري كنديرها انا ديما في البرد، كتهنيني من السير وشري شري شري. انا هنا درتها في الكسكاس باش تفور. وغندير معاها هاد الفصوص ديال الثومه الحمراء. هاد الفصوص راه كبار البنات، تقريبا نتوما ديروا كمبوش الا عندكم داك الفصوص صغار، ديروا كمبوش ديال الثومه. هنا عندي الزيت البلديه وهذه القرعه اللي وريتكم في المشتريات اللي فاش غادي ان شاء الله نخدمها. صافي غادي نديرها تفور. هنا عندي شويه الزعتر. صراحه كنفضل ندير فيها الزعتر يكون خضر، واني هذا عندي يابس معليش، المهم اللي موجود. هنايا راه فاره البنات، انا هنا كنقطعها مربعات صغار، ما كتاخذش الوقت، واخا هكا كغير كتوجد. انا مولفه كنوجدها ديما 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 ملي كيدخل البرد او ملي كيدخل البرد انا ضروري كنديرها على حساب وليداتي. والله الا كتنفع البنات. انا كنديرها بلا تومه بلا زعتر،
واني هاد المره بغيت ندير لها الثومه والزعتر غتنفع كثر. وبغينا صراحه كاملين، لا انا لا الوليدات لا مول الدار، كتنفع في هذا البرد. صافي هنا غنقي هاد الثومه كامله وغادي نقطعها حتى هي. الصراحه انا كتنفعني، ما بقيتش كناخذ السيروات ديال الكحه اين فوا كيدخل شهر 10 انا كنبدا نقلب عليها فيما لقيتها كنشريها، وكندير لها هاد الطريقه اللي غتشوفوا معايا. والله الا كتهني البنات، كتهني بزاف من السيرو على حساب الوليدات. ما تسناوش حتى يبداو يكحوا عاد ديروها ليهم، انا راه كنوجدها وكنحطها وكيبقاو كياكلوا فيها في هذا البرد. بحال الوليد الكبير الصباح هكا ملي كيبغي يفطر كنحطها ليه، سورتو السبت والحد كنفطروا على خاطرنا، كنحطها ليه في الطبيصيل وكيغمس فيها كياكلها. كتولي بحال الكونفيتير، كطرخه كتولي بحال الكونفيتير فكياكلوها مع الزيت البلديه. هنا غندير طبقه هكا ديال الشريحه، ندير واحد الكميه ديال الشريحه وغادي ندير فوق منها شويه ديال الزعتر كيف ما غتشوفوا معايا، وغندير شويه ديال الثومه وغنبقى غادي هكا حتى نعمر القرعه ديالي. صراحه انا البنات راه دازت عليا مع ولدي الكبير، عرفتي شحال ديال الدويان، شري الدويان، هلكوه في صغرو الصراحه. ودابا ما نكذبش عليكم هكا اللي كندير لولادي، وكندير لهم بعض الوصفات الطبيعيين في البرد. صافي ما كنحملش باقي نشري شي حاجه سميتها الدواء. صافي عندما كيف ما كتشوفوا معايا هنا درت ثاني الزعتر وغنعاود نزيد الثومه وغادي نزيد الزيت البلديه. هنا راه عندي تقريبا نص لتر ديال الزيت البلديه، كيلو ديال الشريحه خدا ليا نص لتر ديال الزيت البلديه، بقى منه غير شويه وانا غادي وكنزيد حتى كتعمر ليا هاد القرعه هادي. صافي هنايا كنورك عليها بالكوير باش تهبط شويه، وغنزيد هاد الزعتر صافي وغنكب الزيت، غنعمر عليها مزيان بالزيت لان الزيت ديك الطبقه الفوق ديال الزيت كتحافظ عليها من اي حاجه وكتمنع الهواء يدخل. واخا انا القرعات اللي خديت راه فيهم ديك الجليده كتمنع الهواء حتى هي زوينه. هنا هادشي اللي بقى ديال الشريحه ما غاديش ندير ليه الثومه وما غاديش ندير ليه الزعتر، غادي نديرو عادي هكا عادي. ولدي الكبير قال لك بغى واحد شويه يكون هكا عادي، فانا غنديرو ليه بحال هكا. هادي كياكلوها بخاطرهم وهادي غياكلوها الطراري بز منهم حتى يولفوها وغادي هكاك الامور. وصافي صافي غنعمر على هدايا بالزيت. حتى هي غنتكها شويه باش يدخل ليا الزيت في كاع الشريحه ديالي. هذه حتى هي غنزيدها كيف ما قلت لكم السطر كيبقى ليا فيه تقريبا جهه كاس. صافي غادي نسدهم. هاد القريعات كيكون فيهم الجلده كيحافظوا على بحال هاد الشيء اللي كنصايبو هكا. هاد البنات هاد الشريحه راه انا لقيتها في واحد المعرض كتباع بواحد الثمن قد ديك القريعه الصغيره اللي صايب ب 35 درهم، وحنا بامكاننا انا نصايبوها في ديورنا. علاش لا نصايبوها في ديورنا؟ انا هادي راه كبيره، هاد القرعه هادي راه ما شاء الله راه غتجيني شحال. صافي غادي نسد عليها. كتصير هاد القرعه راه كتصير مزيان. صافي العشاء ديالي هنايا راني صورته قبل راه وجد. نتمنى لا فيديو تعجبكم وبصحه والراحه. نتمنى انكم تشجعوني باللايك ديالكم. صافي هذه هي الشريحه ديالي. نتمنى انكم تجربوها وليداتكم وما تسناوش حتى يمرضوا وليداتكم، عاد عطوها لهم على طول. وقت ما دخل شهر 10 انا كنعطيها لولادي وهما غادي كياكلوها حتى كتكمل. وصافي
نتمنى ان هاد الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من التشجيع ديالكم ومن لي لايك ديالكم، هما اللي غادي يشجعوني باش نزيد نعطيكم وصفات اكثر واحسن.